خوتي، غادي ندير واحد الفيديو على واحد التليفون سميتو Poco شا Poco X3 Pro. Poco X3 Pro. 2021. 2021، يعني 2021. غادي نسولو غير لقطات، يعني واش شافيه وكذا، وغادي نرد عليكم. نتوما ما تنساوش تخليونا like، commentaire. بعد غادي، المهم انا في الديوانه، كانت شي حاجه. هانتوما التليفون ها هو. في هاد الساعة انا في الديوانه، غادي ندير واحد الشرح عليه. هذا Poco راه ضارب ضارب مع السيد، ضارب و شي 4 ans، 4 سنين، 4 سنين هو خدام، ما عليه والو، فيه لا défaut لا والو. يعني اللي بغى يشريه راه كاين ما يدار. عقلوا معايا، Poco X3 Pro. Batterie تكبر، batterie toute la journée و Toute la journée, ouais, si, toute la journée, ça va. Ça va Et ال batterie. il commence à en dessous de 30%. Il décharge super vite. Décharge 30% décharge. البطارية كتقبض كتقبض، ولكن من توصل 30% صافي كيخوى من الراوح. المهم انا غادي من بعد نزيد نكمل لكم الثمن ديالو، وغادي نشوفوا واش كاين. ولكن لا طاح، هذا راه مهراز مهراز، زعما يضرب معاكم الصراحه. المهم بلاتي، انا غادي نعاود لكم الاثمنه ديالو ونقول لكم كي راه داير في السوق هذا.